فارغين بس للفارغين. تحب تسمع اغاني او تتفرج افلام بالليل اكشن وكذا، بس اكو شغلات تضوجك بسماعاتك الحاليه، مثل لما ترتب سماعتك كلش زين وبس تخليها بجيبك وتطلعها تطلع مخربطة، او لما تركض او تتمرن تفلت السماعات. وما تعرف شنو تسوي. بالسماعات الذكية تقدر تقطع ال wire وتخلي السماعات بإذنك وتشغل البلوتوث بالموبايل وتشغل الأغاني وراح تشتغل الأغاني. Salesman's like, "What up? What's your budget?" And I'm like, تواجه مشاكل هواية بحياتك، مثل درجاتك قليلة وأهلك يرسلوك. ابني، شوكت تصير ادمي؟ يعني اظل اعلم بيك؟ وانت حبيب مهمل وحبيبتك ترسلك 24 ساعة. الى متى؟ هذا اقرا شويه بيض وجهي المره. وانت صديق نصردن ومصلحة، فحتى أصدقائك يرسلوك. اللي انا حبيبي باقي العالم والناس وقت المصالح تظل غبي هيك. حل كل مشاكلك ويانا. من يرسلوك تقدر تلبس السماعات الذكية وتعلي الصوت full وما راح تسمع رسائل أي أحد بيهم. هذا اقرا شويه بيض وجهي المره حياتك اللي افرح. I'm the man, I'm the man, I'm the man. Yes, I am, yes, I am, yes, I am. I'm the man, I'm the man, I'm إذا اشتريت سماعتين من السماعات الذكية، تخيل تقدر تشتري الثالثة نفس السعر، فلا تتردد واتصل على الأرقام الظاهرة على الشاشة لمن يجي الراتب. عاشوا عيشة سعيدة. فائز بهاي الحلقة محمد الصدري بنكتة. اكو فد استاذ قال للطلاب: اللي يحس نفسه غبي خليه يوقف. فطالب واحد وقف، فالاستاذ سأله: ابني، انت تحس نفسك غبي يعني؟ طالب قال: لا استاذ، مستواي زين اني، بس استحيت اخليك واقف وحدك. والفائز بالصورة استك سبعات، كاتب: اتمنى لو تحطون صورة انجلينا جولي. ليش مو تدلل؟ اكو واحد ما يحط صورة انجلينا جولي. شوف شوف مشمش. ولا تنسون تسوون subscribe حتى تشوفون حلقاتنا الجاية.